اليوم هو يوم تاريخي في البرايت كودين، وهذا أول يوم في افتتاح موقع الاسك برايت. والاسك برايت غادي يلعب واحد الدور كبير في حياة الديفلوبور ديال برايت كودين. دونك غادي يكون عندنا بزاف ديال لي فوروم: برايت كودين فوروم، تولز فوروم، بروغرامين لانجويج فوروم، ديزاين فوروم، فوروم باك اند اند فرونت اند فوروم. هادو هما المواضيع اولا لي فوروم المنتديات اللي حنا تنهتموا بهم في البرايت كودين. دونك الا مشينا للبرايت كودين فوروم غادي نلقاو كاين هذا نيو اند ابديت سجيشن، يعني الا كانت عندك دي سوجيستيون على دي فورماسيون بغيتونا نديروهم اولا حتى دي تيتوريو اللي تنديرو في لاشين ديالنا برايت كودين اولا في لاشين بيرسونيل ديال محمد ابراهيم، تتحطوهم هنايا في سوجيستيون. وحتى الا كانوا دي نوفوتي اولا دي ميزاجور على دي فورماسيون يمكن لكم تطرحوهم هنايا، اولا حنا غادي نشاركوا في هذه القضيه هذه وغادي نطرحوا لي نوفوتي ولي ميزاجور في هاد لا بارتي اولا هاد لا كاتيجوري اللي تبع البرايت كودين فورم. تولز فورم بور لو مومون درنا فيها جيت اند جيت هاب، مواضيع على الجيت اند جيت هاب. يعني اللي كان عندك شي موضوع على الجيت اند جيت هاب اولا سؤال او لقيتي اسئله وبغيتي تجاوب عليهم طرحهم في هاد الكاتيجوري جيت اند جيت هاب. بالنسبه ل بروغرامين لانجويج، لي لانجاج دو بروغراماسيون اكطوالمون عندنا في البرايت كودين سي شارب والبايثون والبي اتش بي والجافا سكريبت. دونك الا كان سؤال عنده علاقه بالسي شارب يسوفي انك تخليه لينا هنا في هاد الكاتيجوري ديال سي شارب. وكاينين بزاف ديال لي فوروم منهم ديزاين فورم بور لو مومون درنا البوستراب سي اس اس 3 and HTML5 backend Node.js Laravel Symfony Spring Boot and the front end Angular React JS and Vue.js. وكاع لي كاتيجوري اللي كاينين هما هادو: Git, Angular, React, Vue.js, Node, Laravel, Symfony, Spring Boot, Bootstrap, CSS3, HTML5, C Sharp, Python, PHP and JavaScript. كيفاش يمكن لنا نخدموا اولا لي ديفلوبور يطرحوا المواضيع ديالهم ولا الاسئله ديالهم اولا حتى الاجوبه ديالهم؟ اول حاجه ضروري يكون عندك ان كونت. دونك باش يكون عندك ان كونت يسوفي انك تكليكي على registration now، غاتيك لو فورمولير دو كرياسيون دان كونت اللي خصك ضروري دير فيه لي زانفورماسيون ديالك اكزاكت، لانك فوزيت ان بروفيسيونيل. هنا تطرح هاد الاسئله او هاد المواضيع وتتجاوب على دي مواضيع وحدين اخرين باش تكون براند، باش تكون اون مارك، باش تقول لي ريكروتور فوالا راه جو سوي كابابل، ها شنو تندير، باش تكون عندك لي بروف. شحال من ريكروتور تيقول لك انا شتو مني انك تتعرف مثلا الجافا سكريبت او السبرينغ بوت او الانجلر او الرياكت جي اس، تقول لي فوالا انا جو سوي ان ممبر في الاسك برايت، وغادي تمشي تما وغادي تلقى كاع لي سوجي اللي طرحت وكاع الاسئله اللي جاوبت عليهم، وانا تنعاون لا كوميونيتي ديال اسك برايت وانا ان ممبر اكتيف. دونك ضروري تدخل لي زانفورماسيون ديالك اكزاكت، ومن بعد ما تدخل لي زانفورماسيون ديالك اكزاكت دير حتى ان يوزر نيم يكون سينيفيكاتيف عنده علاقه بالنون ديالك، ومن بعد تكليكي اي اجري ويد انا ديجا عندي ان كونت بهاد اليوزر نيم. والباسورد ضروري خاصك ديرو يكون كومبليكي، يكون فيه دي كاركتير صغار كابيتال نمبرز، يكونوا فيه سبيشال كاركترز، وعلى الاقل يكونوا فيه 6 ديال لي كاركتير. ينفو تحققوا هاد لي كونديسيون كاملين. غتكليك على اي اجري ويد كرييت اكونت كرييت ناو، اوتوماتيكمون غيتكريا لك ان كونت. من بعد ما غيتكريا لك ان كونت غادي يدخل اوتوماتيكمون. بون انايا عندي ديجا لو كونت. الا كان ديجا عندك ان كونت وبغيتي دير لوغين يسوفي انك تكليكي على لوغين هي الفوق، ويعطيك هاد لو فورمولير تدخل اليوزر نيم والباسورد ديالك وتكليكي على لوغين ناو، يعطيك هاد الانترفاس. بون انت ما غاديش يعطيك تصويره، انا جو بريفير انك دير التصويره ديالك وتدخل لي زانفورماسيون اكزاكت، تدخل نيميرو دو موبيل ديالك، تدخل زيب كود والسيتي والكونتري ديالك، وهنا دير تشوز فايل اللي هو الايميج ديالك، دير شي ايماج تكون كونفيفيال وتكون بروفيسيونيل وكليكي على ابديت بروفايل. ومن بعد ما تكليكي عندك الداشبورد ديالك اللي فيه كاع لي توبيكس اللي كريتي وتشوف حتى ليطا ديالهم ابروفد ولا اباندن. دونك الا بغيتي تكري دابا توبيك على بوست يسوفي تكليكي على فيو اول اولا تكليكي ديريكتومون على كرييت توبيك.
create topic تيقول لك sub form de quelle catégorie. مثلا اذا كنتي باغي تهضر على جافا سكريبت طرح السؤال ديالك او الموضوع ديالك. دونك انا topic title a new of JavaScript 2021. وهنا لي تاكس، هاد لي تاكس مهمين بزاف بزاف بزاف. اول حاجه دير لو نون ديالك فيها، مثلا محمد إبراهيم باش تقدر تريفيرونسا مزيان، لان خاصك تخدم على لا مارك ديالك. وغندير انا توبيك عنده علاقه بالجافا سكريبت، يعني اي واحد غادي يكتب جافا سكريبت مثلا 2021 او لا جافا سكريبت بيور اوتوماتيكمون غادي يطلع التوبيك ديالك. وانا دير التوبيك ديالك، تشوف شنو بغيتي تكتب عليها ولا شنو هو السؤال ديالك. مثلا نقول انا what is new in JavaScript 2021، ونشوفوا ديك الساعه الناس اللي هما تيفهموا مزيان في جافا سكريبت اشنو غادي يردوا. حنا غنتناقشوا شحال من واحد يجيب لك شنو هو الجديد. مثلا دابا هذا غير ان اكزامبل باش نحاول نشرح لكم كيفاش يمكن لك تكريا توبيك. غير هو ملي تكري توبيك ديالك تيكون لو ستاتيو باندين اون اتونت، لانه ما يمكنليناش حنا نفاليديو اي توبيك، ما يمكنليناش نحطو اي حاجه في الاسك برايت باش نحميو الصوره ديالك ونحميو حتى الصوره ديال الاسك برايت وتعطيو واحد الصوره زوينه اللي ديفلوبور ماروكان. في لو كوتي ادمينستراتور اوتوماتيكمون غيبان لنا بانه راه كاين شي توبيك جديد. هذاك التوبيك حنا ما غاديش نفاليديو حتى تنشوفوا لو كونتوني ديالو. هنا تزبل لي توبيكس باندين توبيك، القاو بانه محمد ابراهيم اللي النيك نيم ديالو هو ايد ابراهيم، باقي ما فاليديناش ليه. دونك غادي نشوفوا لي ديتاي. فوالا ديسكريبشن ديالو كيل كاتيجوري. هنا تنشوفوا حتى الديسكريبشن واش عنده علاقه بالكاتيجوريا ولا لا. الا كان كلشي مزيان تنفاليديوه. اون فوا غادي نفاليديوه راه اوتوماتيكمون غادي يبان هنايا في لو سيت اسك برايت بانه ها هما كاينين جوج ديال لي توبيك ولا جوج مواضيع طرحهم محمد ابراهيم وباقي ما عندهم حتى شي جواب. سواء كليكي هنايا باش نجاوب الا كنت عندي الجواب، كليكي ديريكتومون ها هو، ونقدر ديك الساعه نجاوب الا كان بيان سور عندي ان كونت، خاصي ضروري يكون اوثنتيفي. وممكن لي نبارطاجيه في لي ريزو سوسيو. وحتى لو فوت تولي نفوتي. ولا عجبني هذا الموضوع هذا اللي هضر عليه محمد ابراهيم، يمكن لي ندير ليه اب. وبالتالي حتى محمد ابراهيم شحال ما طرح من لي توبيك راه مزيان ليه تخدم على البراند ديالو، وشحال ما جاوب على دي كيستيون تيخدم على البراند ديالو. وتنشوفوا حتى شحال من حوايج اللي عجبوا هذا السيد محمد ابراهيم وشنو الحوايج اللي ما عجبوهش، يعني تنعرفوا عليه كلشي. والبيو تنشوفوا لا ديسكريبسيون على عليك انت ك ديفلوبور. وغادي نحاولوا نافيشيو حتى لي نيميرو التليفون. بون هذا غادي نخليوه ابري، حيت شحال من واحد ما تيبغيش يخلي النيميرو التليفون ديالو، حتى نديروا واحد لو فوت ونشوفوا واش تبغيو تخليو نيميرو التليفون ولا نخليو غير لادريس ايميل. هكذا لو ريكروتور ملي تيكون تيقلب وتلقى ايفيكتيمون كاينين دي ديفلوبور توب. كيفاش غيعرفهم؟ من توب كونتريبيوتور. هنا بيطلعوا كاع لي ديفلوبور اللي عندهم لي بوينتر. شنو هما البوينتر؟ سيتادير اللي طرح بزاف ديال لي توبيكس وجاوب على لي كيستيون، عطاو لي توبيكس ديالو، لان الناس عجبوهم المواضيع ديالو. غادي يبدا يبان من الاوائل في التوب كونتريبيوتورز. وهنا غيكليكي عليهم لا بيرسون او لو ريكروتور، غيقدر هكذا يشوف لي توبيكس ديالو. دونك هنايا تيبان لي التوبيك الاول new of JavaScript 2021 وغيبان لي new course of Python. وهنا غيبان لي حتى لي فوت وشحال من فيو دارت على هاد لي توبيكس هادو. وغادي يشوف حتى لي انسرد لي توبيك اللي جاوبتي عليهم، اللي شاركتي فيهم، واللي عجبوك واللي ما عجبوكش اكسيتيرا. وغيقلبيو وغادي يقدي كونتاكتيك ديريكتومون. وهكذا تولي تخدم على البراند ديالك كديفلوبور. ومن هنا لقدام ما يبقاش لو ريكروتور يتعذب بزاف باش ياخذ القرار انه يريكروتيك انت وما يريكروتيش واحد اخر. غيريكروتيك انت حيت قريتي مثلا في هاد لا بلاتفورم ديال برايت كودين، عندك شواهد وعندك حضور وازن في الاسك برايت، وانك تطرح مواضيع، انك اكتيف تتجاوب على لي كيستيون الناس، تتفوتي. وبالتالي
غيولي يعرف عليك بزاف د الحوايج، وكيفاش غادي يعرف بانه هاد لو ديفلوبور راه تيميتريزي تري بيان مثلا رياكت جي اس او لا فيو جي اس، على حسب نتايا الاكسبرتيز ديالك فين كاينه. راه غادي يلقى لي توبكس ديالك في هاد المواضيع كاملين، وبالتالي ما عنده ما يقول لك تبارك الله عليك ومرحبا بك معنا في الشركه ديالنا، سواء كسالاري او لا فريلانسر. وهذا هو الهدف ديالنا، هو ان نردوا لي ديفلوبور ماروكان يكونوا دي ديفلوبور بروفيسيونيل. هذه البرايت كودين، واللي كان تيتكلم معكم هو محمد ابراهيم. السلام عليكم.